سلام بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم بنات، غادي نشارك معكم الطريقة اللي غادي نحتفظوا بها القزبور ومعدنوس بدون مجمد. هاد الطريقة البنات كتجي البنات ساهله وكتجي فيها واحد الريحة ديال القزبور، واخا تبقى عندك واحد المدة طويلة، احسن من الا درتيها في المجمد. ما كتبقاش فيها ديك الريحة ديال القزبور ومعدنوس. الا مشيتو تجربتوا هاد الطريقة غادي تولي معتمدة عندك. تبع معايا البنات الفيديو تاع الخير، ولا تنساو لي ال like في هذا الفيديو. بسم الله. اول حاجة غادي نحتاجو جوج ديال الربطات ديال المعدنوس وجوج ربطات ديال القزبور. من بعد ملي غسلناه وسقطرناه البنات، غادي نزولو داك العويدات وداك العود ديال القزبور ومعدنوس غادي نحتفظوا به. غادي نديرو الحريره وغادي نديرو بحال العدس، بحال اللوبيه، وكيجي البنات رائع رائع بزاف، والو ما يضيع. من بعد ملي كملنا الكمية ديال المعدنوس والقزبر، من بعد ملي حيدنا ديك الوريدات وهادو البنات هاد العويدات ما غاديش نلوحهم، غادي نحتفظهم في المجمد باش غادي نديرهم في الحريره وفي العدس وفي اللوبيه وفي الطاجين ديال الحوت. وانا غادي نقرط دابا القزبر، ما غاديش نحتاجو لا الهشوار لا غادي نقطعو غير بالموس ديال القراط. انا من بعد ملي كملت الكمية ديال القزبر والمعدنوس، من بعد ملي قرطو غادي نديرو في هاد الجبانه اللي غادي ندخلوها للثلاجه اولا تحطوها في اي بلاصة عندكم في الكوزينة، واخا يبقى عندكم واحد المدة طويلة احسن من الا قرطتي القزبر ودرتيها في المجمد، ما كتبقاش فيها ديك الريحة ديال المعدنوس والقزبر. الا مشيتو تجربتو غادي الطريقة غادي تولي معتمدة عندك. هذا السر الوحيد اللي غادي يخلي لكم ديك المعلقة الصغيرة ديال الملحة اللي غادي تخلي لكم القزبور والمعدنوس تبقى عندكم واحد المدة طويلة. هذا السر الوحيد. غادي الا مشيتو تجربتوا الطريقة غادي تولي معتمدة عندك. صافي يعني البنات غادي نخلطوا دابا بين القزبر والمعدنوس مع الملحة. من بعد غادي نضيف ليه واحد الكاس ديال العلبة ديال الزيت النباتيه. ايوا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الطريقة ديالتنا ديال الاحتفاظ بالقزبر ومعدنوس واحد المدة طويله، احسن من اللي درتيها في المجمد. ما كتبقاش فيها الريحة ديال القزبر ومعدنوس، كتمشي فيها ديك الريحه. وهذه البنات كتجي رائعة بزاف، الا مشيتو تجربتوها غادي تولي معتمدة عندك. كنشكركم سواء البنات سواء في قناتي، كنشكركم على الكومنتيرات وعلى اللايكات وين كتخليو ليا، كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله حتى فيديو اخر تولي في رزقكم. يلا بسلام عليكم.